السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ معاكم لولي من قناة لولي تشانل. والنهاردة هنعمل مع بعض أكلة مفضلة لكل المصريين طبعا بعد المكرونة والبانيه، أكيد مكرونة والكفتة. أول حاجة طبعا حطيت حلة على النار وفيها مية وسبتها غليت، ولما غليت ابتديت أضيف المكرونة. أنا هنا كنت عاملة كيسين مكرونة. طبعا انتوا بتضيفوا المكرونة على حسب عددكم في البيت. طبعا في حاجة هنا ما تصورتش، ان انا اول ما المية بتغلي بضيف شوية ملح وبعدين بضيف شوية زيت. طبعا الزيت علشان المكرونة ما تمسكش في بعض وتبقى يعني فكة من بعض مني كده. بكسر بقى اهو المكرونة. انا كنت عاملة طبعا مكرونة سباكيتي، وهنا بكمل طبعا كل كمية المكرونة، ولازم اقلبها باستمرار علشان ما تمسكش في بعض. مهم جدا جدا ان انتوا تقلبوا من تحت لفوق كمان، علشان لو في اي حاجة لازقة في الحلة تلحقوها قبل ما المكرونة تبتدي تستوي، لان هي لو دخلت في السوا هتقفش في بعض وهتبقى صعبة جدا ان انتوا تفكوها. كده خلاص اهو المكرونة بقى استوت معايا، مخدتش اكتر من 5 دقايق 6 دقايق وكانت مستوية. هطفي عليها طبعا واخدها بقى اصفيها تحت الحنفية. فتحت اهو الحنفية بقى واغسل المكرونة بالطريقة العادية جدا بتاعتنا كلنا. شفتوا بقى الزيتون المخلل اللي انا كنت مخللاه ده؟ ان شاء الله بقى انزل لكم طريقته بس لما اخلل مرة تانية. بس كده، وبقلب بقى المكرونة من تحت لفوق علشان كلها تبرد. ودلوقتي بقى هعمل الصلصة. جبت الطماطم حطيتها في طبق وهبتدي اغسلها وانضفها كده وانا بغسلها. خدوا بالكم لو في اي حاجة في الطماطم متدارية تشيلوها. اغسلها بقى كويس جدا، وبعدين هجيب بقى معايا الخلاط او الكبة او اي حاجة وابتدي اقطع فيها الطماطم. انا هنا كنت هعمل العصير في الخلاط عادي، وبعدين بصراحة الخلاط معرفش ليه ما اشتغلش معايا، فقلت خلاص مش مشكلة وهعمله في الكبة. فهتلاحظوا ان انا هنقل دلوقتي الطماطم اللي انا بقطعها دي من الخلاط لطبق، وبعدين هرجع تاني احطها في الكبة. او لسه بقولكم احط بقى كل كمية الطماطم معايا. وعلى فكرة في تكة حلوة قوي بس انا ما عملتهاش في الفيديو ده، ان انا بحط شوية بابريكا مع الطماطم وهي بتتعصر، بيخلي لون الطماطم يعني احمر اكتر بكتير. وهي كده كده بابريكا مش لون صناعي او حاجة مثلا مضرة. وبعدين بقى احط شوية مية كده علشان تسهل معايا ضرب العصير بس في اول مرة. وبعدين بقى البصل اللي انا مقطعه قدامكم ده انا كنت مجهزاه علشان اضربه في الكبة بعد ما اخلص الطماطم واصفيها علشان اعمل بيه الصلصة. كده هنا حسيت ان هي تقيلة شوية فابتديت احط شوية مية كمان. ما تزودوش المية قوي في الصلصة علشان ما تطلعش خفيفة منكم. ولو نزلتيها وحسيتي ان هي تقيلة شوية رجعيها تاني في الكبة واضربيها، عشان هي في الكبة بتطلع اتقل من الخلاط. اهو كده بقى خلصت وصفيتها. طبعا انا بحب اصفي الطماطم، مبحبش احطها كده ابدا. كنت بقى غاسله البصل وهقطعه كده نصين بس، ما احطه في الكبة اضربه. انا ما بحبش اقطعه مكعبات على ايدي علشان ما يبقاش واضح قوي في الصلصة. انا بحب اضربه في الكبة علشان ما يبقاش باين. وبعدين
هنا مش عارفة الكبة ليه رخمت معايا وما كنتش عارفة اركبها خالص. اهو الحمد لله اتركبت. او هضربها بس مش هفرمها طبعا 100%، لا يعني نص ضربة كده. كنت حاطة بقى حلة طبعا مجهزاها علشان اعمل فيها الصلصة. اهو بوريكم البصل الفرم قد ايه. هحط بقى فيها السمنة معايا لحد ما تسيح شوية، وبعدين هنزل عليها بالبصل المفروم. حطيت لكم طبعا المكونات بتاعة الصلصة. اقلب بقى كده البصل على النار لحد ما ياخد معايا لون ذهبي. ما تحطش الصلصة قبل ما البصل ياخد لون ذهبي علشان ما تبقاش نية معاكم، وطعمها بصراحة مش هيبقى حلو. لما بتسبكوها كده بيبقى احلى. اهو ده اللون اهو اللي خدوا البصل معايا، ولا هو متحمر قوي ولا هو ابيض قوي. كده ايوه كده. لما بقى بيوصل معايا للمرحلة دي بضيف عليه على طول عصير الطماطم. دلوقتي بقى هحط التوابل اللي معايا بابريكا وكمون وفلفل اسود وملح وسكر ومرق الدجاج. طبعا السكر ده عارفينه ليه؟ علشان الحموضة بيفرق جدا جدا في اي صلصة بتحطوها، اي صلصة بتعملوها لاي اكل حطوا معاه مثلا نص معلقة صغيرة سكر. هو انتي ما بتحسيش بطعمه خالص، بس هو بيفرق فعلا، ما بيحسسكيش بحموضة او اي حاجة. انا بقى دلوقتي هضيف معلقة الصلصة المعلبة بتاعتنا. هضيف منها معلقة علشان تدي لون اقوى للصلصة، وكمان تدقلها شوية، وبتدي طعم احلى للمكرونة لما بتحطوا صلصة جاهزة. بس كده بقى هغطي عليها وهسيبها تتسبك. كده بقى بعد ما الصلصة خلاص اهو اتسبكت معايا وتقلت والسمنة طلعت كده على الوش وبانت، دلوقتي بقى ابتدي اضيف المكرونة اللي انا سلقتها. طبعا ده لو حابين تقلبوها في الصلصة، مش حابين هتسيبوا المكرونة لوحدها وهتسيبوا الصلصة لوحدها. بس بقى تكة حلوة جدا ان انتوا قبل ما تغرفوا المكرونة البيضة قلبوها كده في معلقة سمنة وشوية فلفل اسود، تدي طعم حلو قوي. هعمل بقى دلوقتي الكفتة. كان معايا بصل قطعته زي الكمية، يعني الكمية اللي انتوا بتحبوه تحطوها حطوها، وبفرمه اهو في الكبة. لما الكفتة كلها بتتفرم في الكبة مع بعضها بتبقى احلى بكتير من انك تعجنيها على ايدك. طبعا ده لو الكبة متوفرة. هحط بقى معايا هنا كده كان فلفل حراق بس حتة صغيرة جدا، وكان معايا جزر مبشور بيبقى حلو قوي قوي في الكفتة، وكمان بيضاعف كميتها. وللناس اللي مش بتحب تاكل جزر كده ممكن تدخله في اي وصفة ما يبانش فيها علشان ناخد فايدته. وكان معايا طبعا حوالي 3 معالق بقسماط مطحون علشان تمسك الكفتة معايا وما تبقاش سايحة. بنضف بقى كل اللي وقع اول باول كده يا جماعة، نضفوا وراكوا علشان ما يتقلش عليكم الحاجات
بعد ما تخلصوا الاكل هتلاقوا مواعين وتنظيف وحاجات كتير قوي هتتقل علينا. ضربتهم بقى كلهم كده مع بعض في الكبة، بس للأسف في جزء ما تصورش، الجزء اللي انا بحط فيه التوابل. انا طبعا هحط لكم ايه التوابل بالظبط في المكونات بتاعة الكفتة على الشاشة. هنا بقى بعد ما نزلتها حسيت ان هي طرية قوي وسايحة معايا شوية، فضفت كمان معلقة بقسماط مطحون. كده اهي جهزت معايا. جبت بقى معلقة خشب عندي وقلت هصبع عليها الكفتة لان انا ما كانش عندي سياخ. اهو صبعتها معاكم. وطبعا تحت في الصينية قطعت كده بطاطساية وقطعت طماطمايه وحتة فلفل رومي، بيبقى طعمها حلو قوي بقى لما بتنزل عليها الدهون بتاعة الكفتة، بتبقى تحفة. وانا بشيلها بقى حسيت ان هي كده لمت معايا تاني، رحت فردها شوية بايدي. اهو زي ما انتوا شايفين اهو الصينية والخضار تحتها. ممكن طبعا كمان تحطوا تحت يعني بصل متقطع شرايح، بس انا هنا ايه اكتفيت بالبصل اللي جوه الكفتة. هعمل معاكم واحدة تانية. الافضل ان وانتوا بتصبعوا الكفتة ان يكون جنبكم حاجة فيها مية تبلوا ايديكم فيها خفيف كده علشان ما تلزقش في ايديكم وانتوا بتصبعوها. كده بقى خلصت كل كمية الكفتة معايا، عملت صوابع وعملت كمان كور كده صغيرة. حطيتها بقى على النار من فوق البوتاجاز شوية مع شوية مية تغلي الاول غلوة بسيطة علشان اتأكد ان البطاطس والحاجات اللي انا حطاها تحتها تكون خدت كده نص سوا. وبعدين دخلتها في الفرن تحت الشواية، وده شكلها معايا بعد ما طلع. المكرونة بقى والكفتة والمخلل، وكنت عاملة فحماية كده على النار. ولما بقى ولعت معايا حطيتها في نص الكفتة كده حتة فويل او طبق صغير او اي حاجة، وحطيها في النص هتدي الكفتة طعم تاني خالص وتنقلها نقلة تانية. كده كنا خلصت وصفة النهاردة، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.